السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم بغيت نشارك معكم هذا الطبق الرائع اللي لذيذ بزاف ديال الرز بالدجاج اللي صوبته الاخت ديال الزوج ديالي. وفي اخر الفيديو غنتقاسم معكم واحد المكان غزال اللي عرضتني ليه الصديقه ديالي امينه، اللي كنشكرها بزاف لانه فريمون واحد المكان زوين بزاف. الا كنتو في المنطقه ضروري ما تكتشفوه. Alors aujourd'hui, je voudrais partager avec vous cette recette, ce plat magnifique de riz au poulet qui a été fait par ma belle-sœur. Et en fin de vidéo, j'aimerais partager avec vous un endroit paradisiaque auquel j'ai été invitée par mon amie Amina et que j'ai beaucoup apprécié. من ورزازات الأكادير كاين بزاف ما تيتشاف. فعلا مناظر غزاله وخلابه. مع الاسف انا ما نقدرش نشارك معكم كل شيء لانني سافرت في اخر النهار. يعني غنعطيكم باختصار بعض المحطات اللي وقفت فيها. Donc de Ouarzazate à Agadir, il y a beaucoup à voir, de magnifiques paysages. Malheureusement, je ne peux pas tout partager avec vous parce que je voyageais en fin de journée. Donc, je n'ai pas pu tout filmer. اول مرحله اول محطه هي هذه المحطه، هذه محطه البنزين اللي هي عباره عن ديكور ديال فيلم سابق وفيلم اللي معروف جدا. Donc notre mon premier partage avec vous, c'est cette station qui est en fait une ancienne station de service qui a été réalisée comme décor pour un ancien film ou un film très connu qui a obtenu beaucoup de prix. الطريق وحنا غاديين لأكادير كندوزو على مدينة تازناخت اللي معروفة بالزرابي الأمازيغية أو البربرية الرائعة اللي مصوبة باليد وبذات الألوان الرائعة. Donc en prenant la route de Ouarzazate à Agadir, on passe par la ville de Taznacht. Taznacht, elle est très connue par ses tapis berbères, très jolis tapis berbères au amazigh aux couleurs très vives. نمر مدينة تازناخت كنوقفوا على واحد السهل طبيعي، سهل سبحان الله اللي نابتين فيه بطريقة عشوائية، إزري أو الشيح والحرمل، واللي أصلا تيتسمى بسهل إزري أو لا سهل الشيح. Ensuite, je voudrais aussi partager avec vous cette plaine, une plaine naturelle où sont plantées d'une façon naturelle deux plantes, celle de l'armoise et du harmel ou péganum. طريقنا بطبيعة الحال كندوزو أيضا على مدينة التاليوين، مدينة الزعفران الحر، الزعفران الشعراء اللي غنستعملوه في الوصفة ديال اليوم واللي هو أساسي في الوصفة ديال اليوم. Et en passant aussi, en partant aussi de Ouarzazate à Agadir, on passe par la ville de Taliouine, la ville du safran pur, du safran en pistil qu'on va utiliser pour notre recette aujourd'hui. C'est l'élément principal de notre recette aujourd'hui. غادي ندوزو دابا الوصفه ديالنا ديال اليوم اللي غتقدمها لنا سناء. شكرا ليك سناء. Et maintenant on va passer à la recette d'aujourd'hui présentée par Sana. Merci سناء. ياسف هو كيبغي الزيت. الا عندك هاد لا روسيت شحال تقريبا درتي هنا ديال الدجاج؟ هنا 2 كيلو ديال الدجاج، جوج دجاجات ديال 2 كيلو. شاكل فيها 2 كيلو. دونك 4 كيلو ديال الدجاج. بريسك 2 كيلو داكشي. غنديروهم في الكوكوط ياك؟ غنديرو في الكوكوط. هذا ما كيتقلى ما حتى شي حاجه. الدجاج ها هو. فهمتي في الاخر ديالك دياليه. اون غا بوزوان معلقه كبيره ديال لا موطارد لونسيان ولا عاديه ولا ماشي ضروري. المهم يا لونسيان كتجي بنان يعني دو ديجون، ولكن الاخرى العاديه ديري فيها معلقه ماشي مشكل. هي غير بور لو غو بس كتجي بزاف مزيان مع الدجاج، بما انه حنا ما كنستعملو حتى شي سكنجبير ولا ما كاين والو. كاين معلقه كبيره ديال الكمون. في هاد العبار هذا ديال الدجاجه وحده. دابا 2 دجاجات كنديروا لو دوبل. هنا الا درنا معلقه كبيره ديال الكمون غنديروا 2 معالق ديال الكمون تقريبا هكا. 2 معالق الكمون ولا موطار غديري غير معلقه كبيره حيت هذه مجهده.
داكشي علاش درت معلقه كبيره. نورمالمون كندير نص المعلقه. فوالا دونك موطاردا نونسيان درتي معلقه كبيره. فوالا معلقه كبيره. اذا كانت بالنسبه لجوج دجاجات ديال جوج كيلو. اذا كانت غير الموطارد العاديه غديري نص معلقه. فوالا كديري هذه مجهده كديري قل من العاديه كديري لو دوبل. داكور. هذه حسب الاختيار، بغيتي الحرور دير الحرور، بغيتي غير النسمه كيما انا كندير باش حتى الدراري ياكلوا كندير غير بحال هكا وكنحط معلقه ديالي ابوبري اون غروند كويير لحقاش جوج دجاجات. داكوغ. معلقه تقريبا ما كاملاش معلقه كبيره ديال الحار هريسه. وفي انه غادي يطيب في الاخر غير بوحدو كنديروا معلقه كبيره ديال الملح. داكوغ. ما مرتوش مزيان. معلقه كبيره عامره بون. عامره. غيبقى لينا جوج فصوصات ديال الثوم كنديروهم هكا كيما هما صاينين نحيدو لهم هاد القشره ديالهم بيان سور ونرميوهم. اوكي. الفص الاول الثاني يعني اذا درنا الدجاجه غنديرو غير فص واحد. فوالا كديري فص كبير واحد وعاوتاني هذاك شي على حسب لو قلتي الا عجبك بغيتي كيعجبك ديال الثوم زيديه. كيبقى لينا لو زيست ديال السيترون كامل. هذا هو اللي كيخرج هذاك اللوغو ديال الزعفران ما كيتوسخش. ما هضرناش على زعفران حيت حنا هنا المين انغريديان هو هذاك الزعفران ماشي زعما شي حاجه اخرى. هادشي كله تقدري تملكي فيه. هادو بجوج ما تقدريش تملكي فيهم الكمون والزعفران. يعني اي حاجه نقدروا نستغناو عليها ونحيدوها ما اي حاجه ما كتبانش بزاف في اللوغو ولكن الزعفران كيبان. والكمون ضروري. والكمون هو اللي كيكاموفلي شويه ما كتعرفيش مازال شنو كتذوقي مزيان. الا ما كنتش نيتي واحد واعر زعما بروفيسيونيل ما يتفهم ما يديرش ما يردش البال شنو هو. بالنسبه لاكولور بالنسبه للحامض حامضه خضراء ولا صفراء ولا ماشي ضروري غير انا كنجو بريفير هذه حامض اللي بلو بويسون عنده وحده. دونك لو زيت ديال الحامضه شور ديال الحامضه وزيت العود. دابا زيت العود كتمشي الا عندك زيت العود ديال لا كويسون كديري 4 معالق كبار للدجاجه. كانت عندك قاصحه ديال البلاد كندير انا الميكساج 2 معالق كبار 2 معالق كبار. دابا غندير الدوبل يعني 4 المعالق كبار ديال زيت العود و4 المعالق ديال الزيت العاديه. ولا كانت زيت الزيتون خفيفه غنديروا غير زيت الزيتون كامله يعني 8 المعالق ديال زيت الزيتون. هذا القياس ديال يعني 2 دجاجات ديال 2 كيلو. اذا درتو دجاجه غديروا غير 4 المعالق. كاين هنا اختياري اللي كيزيد السمن اللي بغى يزيد السمن يزيدو. انا ما كنزيدش لا سمن لا حتى شي حاجه حيت انا ما كنبغيش اللوغو ديالو. دونك كنتقبو مزيان. هنا عندي الوغ هنا نورمالمون 250 مل كل دجاجه يعني 500. دابا لو دوبل 500 مل ديال لو شود بويونت. انا طيبت ودرت فيه الزعفران شحال تقريبا ديال الزعفران؟ شويه ماشي بزاف. انا درت فيه خيوطه هنايا هما غيبانوا لكم الشعيرات ديالهم تقريبا نص معلقه صغيره. تهزي بكم شي هكا د اليد 4 معالق صغيره. جوج ديال سميتو لو دوبل باسكو جوج دجاجات. دونك درتي نص سيترو ديال الماء. نص سيترو ديال الماء. جوج دجاجات دجاجه نص ربع لتر. فوالا كديري الماء وشحال فيه تقريبا ديال الزعفران. هذا هو شويه ماشي بغيتي بزاف الزعفران كديري يديك ودعباني العبار في يدك باش نعرف شحال. صحي يديك باش ما فوالا المهم بحال هكا كتاخدي الطرف ديال سميتو ديال بحال هكا الدجاجه بحال قد هكا الدجاجه وحده يعني لو دوبل 2 دجاجات. يعني لو دوبل 2 دجاجات صافي اوكي. حيت عاوتاني هاد الزعفران معقدين شويه ماشي جديد. كون كان جديد غيبان لك دغيا في الاخر ديالو حتى ريحته ما دايراش ديك هذا. دابا هذا فاش غادي يطيب لينا حنا هاد الدجاج ما غادي نزيدو حتى شي حاجه اخرى. ما كتقلي ما حتى شي حاجه غير كتخلطي شويه باش لي زانغريديون يدخلوا في تقريبا في بعضيات الباغ ديال الاخر ولكن كتخليه هو كيطلق راسو. كنتقبوه ما ننساوش الدجاج يكون ناشف. بالنسبه اللي بغا يرقدو في هادشي وداكشي راه سا شونج با غران شوز يعني واخا ترقديه حيت هادي اكله ديال الاكسبريس غير هكا كديري هاد لي زانغريديون ديالك ما كتحتاجي والو كتروي بهذاك الماء ديالك وكتسدي عليه
الماء ديال الزعفران دابا هو اللي غادي يدير لنا ديك لا ماجي ديال لوغو اللي كاين. ما كنزيدو حتى شي حاجه، كنسدو على الكوكوط ديالنا اون دومي اور فو دو صافي. هادشي اللي كاين. دونك عافيه مهيله نص ساعه ملي تبدا تصفر ولا نص ساعه من الديبار. نص ساعه من الديبار كتنقص عليه وتخليه ديك نص ساعه غادي تلقاوه هرا. الا كانت الكوكوط فوق كوكوط مينوت صافي اوكي صافي. دابا انا كندير بحال هكا، واخا تزيدوا له ربع ساعه ولا اخرى ماشي مشكل. المهم هو كيبقى افودو اذا عندك الشك في لا كويسون ديالك. Alors pour la recette d'aujourd'hui, Sana a utilisé deux poulets de 2 kg chacun. Vous pouvez bien sûr diminuer les quantités selon vos besoins ou les augmenter. Pour les 2 poulets de 2 kg chacun, elle a utilisé ou elle a ajouté une cuillère à soupe de moutarde à l'ancienne que vous pouvez remplacer par 2 cuillères à soupe de moutarde normale, une cuillère à soupe bombée de sel. Le sel bien sûr peut être rectifié plus tard. 2 gousses d'ail, 2 cuillères à soupe de cumin, le zeste d'un citron vert et un peu de harissa. La harissa, c'est selon le goût. Ensuite, elle a ajouté 500 ml d'eau chaude dans laquelle elle a fait tremper des pistils de safran pur ou de safran naturel. Vous ajoutez également 8 cuillères à soupe d'huile d'olive si vous avez une huile d'olive qui est légère en goût. Si vous avez une huile d'olive qui est forte en goût, alors vous mettez 4 cuillères à soupe d'huile d'olive et 4 cuillères à soupe d'huile végétale autre que l'huile d'olive. Les deux éléments principaux de la recette sont le cumin et l'eau avec le safran. Tous les autres ingrédients, vous pouvez vous en passer. Sauf ces deux éléments qui font cette magie de goût. Vous mélangez le tout. Pas besoin de faire mariner le poulet. Ça ne change rien si vous le faites à l'avance. Ça ne change rien dans le goût. Vous mélangez le tout. Vous fermez votre cocotte. Vous la mettez sur feu très doux et vous comptez une demi-heure. Après cuisson, on va prendre nos morceaux de poulet. On va les induire de beurre et on va les mettre ou les laisser dorer au four. Et l'eau de cuisson, c'est celle-là qu'on va utiliser pour la cuisson de notre riz. دابا مورا ما طلقنا على حلينا على الكوكوط ديالنا غادي يكون عندنا الدجاج كناخذوه كديريه في شي نديروه في الطاوه غادي ندخلوه في الفران باش يتحمر. يتحمر. دابا طايب غير غيتحمر. طايب غادي غير يتحمر. حنا هذاك الماء ديالو هو دابا اللي بقى لينا اللي غنديروا فيه الرز ديالنا، حيت هو منسم داكشي كامل فاش طاب الدجاج. المهم هذا يقدروا ما ديروش الصدوره حيت شي مرات كيجيو ناشفين. اللي بغى يعطي للدراري بالنسبه لي انا جو بريفير رجيلات وهذا كنهزو الاخر ديالنا بشويه مع كيكون طايب مزيان هرا. حاولوا ما امكن ما تهزوش بزاف الماء باش يبقى لنا اصلا طيبوا فيه الرز. الدهين دهنوا باش ما بغيتو. كاين اللي كيدهن بالموطارد وكاين اللي كيدهن بالزبده وداكشي. انا كندهن بالزبده باش يتحمر. ديجا طايب في الموطارد دو بريفيرونس تدهنها غير بالزبده. الا ما قدرتش الماء اللي في الكوكوط نزيدو فيه الماء. بيان سور كنزيدو. لا كنتي دير الرز الماء عادي مع لا ما مغلي باش لا كويسون ما نحبسوهاش نتاع الرز دغيا نسبيديوها في 10 دقائق. خصو في 10 دقائق كنديروا الرز ديالنا كيكون مغسول كما ليه هوت. داك القشاوش داكشي كنخليوه يتخلطوا مع الرز ماشي ضروري تكرم منهم. دونك كديري حتى القشاوش ديال الدجاج كديروا كلشي الدجاج كنسافي الدجاجه كندخلوا لو فوغ ا 200 دوغري واحد 20 دقيقه صافي. هنا دابا غير بالعبار غيبان لكم بان باقي لنا مثلا هنا راه وجدت الرز. دونك وريني هذاك الرز. دابا الرز خديتي تقريبا هنا شي 2 كيلو ياك. الرز هذا يبان لكم تقريبا 2 كيلو. العبار 3 الزلايف 6 ديال الزلايف. هذا راه الرز شحال ما كان عادي شحال ما كتجيبيه الوصفه بدان ماشي بسماتي وماشي روزوطو. غير انا لقيت غير هذا النوع هذا راه هو كيكون لون
الا لقيتوه لون وبيض كيبان مهرس يعني شويه بيض طويل عادي ماشي بسماتي غير العادي كيجي به زوين. كندير له الماء وكنخليه فيه شويه. الا ما كانش هذا الصفر الطويل كيجي ناشف شويه. داكور دونك دو بريفيرونس هذا باش يشرب الاخر. هادشي اللي درت دابا انا هنا كنديرو هنا تقريبا راه عندنا 2 زلايف ديال الماء. انا طيبت الماء هنا ديجا غادي نغلي. هنا عندي 6 ديال الزلايف كيف غندير 12 زلافه تقريبا ديال الماء لودو. غير غتصفيه من هذا الماء هذيك كنتي درتيه ديجا نبقى في الماء نهزو بيدي ونرميه. داكور درتيه في الماء توطونو ملي بدات لا غوسيت ملي بدات لا غوسيت باش دار ليا مزيان كنبقى نرميه. داكور مزيان في الماء غير طاب يعني ماشي غسلتيه كيرطاب كيطيح هذاك النشا ديالو ينقص وصافي كنديرو. وعندكم ميزانكم بالنسبه للماء اللي بقى في الطياب حيت شي مرات كيبقى بزاف على حساب الليدام اللي تلقات ليه الدجاجه وداكشي. المهم انت على حسب الاخر يعني كتزيدي لا كونتيتي ديال الماء كونتيتي ديال الماء على حسب الماء اللي بقى لك. كتعبر كتلقى 2 ديال الزلايف ولا زلافه دي فوا كتلقى من قل على حساب ما واش تبخر ولا كله ولا. انا كنبقى نهزو كنحط هكا باش الماء هذا كله كيبقى لتحت. كينقص عليا الخدمه نورمالمون تصفيه ولكن انا هذا الماء كنبغيه هذا ديال الرز لاعمال اخرى. هو في دينا استعمال ليه الشعر المجعد. اهو كيفاش كتوتيليزي هكا ترميه فوق شعري نفيدو المتتبعين كتغسليه وترميه كتشلي به كتشلي به وما كتعاوديش ديري موراه لا كنخليه ولكن كنكون في الدار يعني كنعرف راسي ما غاديش ندير حيت شي مرات كيخرج لك مدهن شويه الشعر. داكور تعاودي له شويه يدير تعاودي زعما شويه لهذا. المهم انا كنبقى نهز تناخذ كلشي لا كونتيتي ديال الرز ديالي ونكمل العبار د الزلايف ديالي ونسد عليه 10 مينوت ونخليه في الكوكوط وما نحيدش الصفاره. هادشي كله كيبقى هو بحال كيتشرب مزيان ما طايبش معجن ما حتى شي دابا حاجه. يعني كتزيدي لا كونتيتي ديال الماء غترجعيه فوق العافيه 10 مينوت كنطفي صافي وكتخلي الصفار حتى فوالا. كيسالي جو بريسيز ان هذا النوع هذا هكا باش يطيب. الا كان هذاك الكلاصي كياخذ الوقت كثر قاصح داكور ما كيشربش هذاك ليدام وداك الشيء. Donc on va garder l'eau de cuisson du poulet, on va y ajouter le riz et on va compléter par l'eau bouillante, l'eau chaude. Bien sûr, le principe il est simple, 2 bols d'eau bouillante ou d'eau pour un bol de riz. Sana a utilisé du riz blanc, elle a rectifié l'assaisonnement, le sel. Ensuite, elle a fermé la cocotte pour 10 minutes, toujours à feu doux. Et après les 10 minutes, elle a éteint le feu et elle a laissé le siffler jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de vapeur ou sortant de la cocotte. Et puis, elle a ouvert sa cocotte et on passe maintenant au dressage. Pour ne pas oublier, le riz, on l'a laissé tremper dans de l'eau tout au long de la période de cuisson du poulet. Juste tremper, on l'a pas rincé. دابا نحلو على الكوكوط ديالنا مورا داك الوقت وعطيناها الوقت باش ارتاحت وهي مسدوده باقا مسدوده. ملي كتطفيها كتخليه حتى كيخرج هو كله عاد كنحل. ودابا ملي كنحل كنلقى بحال هكا شرب كلشي. بلاتي نقرب للنار شرب كلشي الماء. ها هو راه كله شارب كله طايب ولكن ناشف ما كتكون فيه حتى قطره وما معجنش. لا حيت هذاك لاميدون اللي قلعنا في الماء هو اللي خلاه باش ما تعجنش. هذا هو الرز ديالنا. بالنسبه للدجاج ديالنا جبناه من الفران. ها هو مورا محمر دونك بلاتي نقربوا من هنايا باش يبان الغسال. غادي يمشي اوف سي سخون. ديري له دغساج. ما عرفتش جاك هو هذاك. لا المهم كاين في الحطايه. كنغسل الرز تيجي ناشف وما معجن ما حتى شي حاجه. نجي نقرب شي معلقه حبات
الحالات مسيبارين يعني ما كاينش تبارك الله عليك يا سناء. خليو لي بلا اي تري بون سي راه زوين بنين باسكو ديجا دقتو ديجا كليتو وانا اللي طلبت منها تعاودو. المهم راه اللي خص ضروري زعفران بوغ لو بارطاجي معاك ضروري الكمون. صحتكم الله يعطيك الصحة. ميرسي انفينيمون تبارك الله عليك. Et voilà, notre plat, il est prêt. Je vous laisse maintenant découvrir l'endroit auquel j'ai été invitée. ونخليكم دابا تكتشفوا المكان اللي تعرضت ليه من طرف صديقتي واللي اكتشفته. نخرجوا من اكادير غنشدوا طريق اورير ومن بعد غناخذوا نطلعوا مع الجبل المنطقه اللي سميتها إداوتنان. نتمنى انني ما نكونش غلطت في الاسم. وغنبقاو مستمرين. عندنا تقريبا على بعد ديال اكادير تقريبا واحد 45 كيلومتر من الطريق في اعالي الجبال. وفي قمه الجبل غنوصلوا لواحد المنطقه فيها منطقه خلابه رائعه. اصلا الطريق كلها فيها مناظر رائعه وزوينه بزاف وتقدروا توقفوا في اي بلاصه. كاين بزاف ديال البلايص اللي تقدروا توقفوا فيهم وتستغلوا المنطقه. وحنا غنوصلوا حتى لقمه الجبل فين كاين واحد شبه فندق او لا اوبرج اللي فيه منتزه وفي نفس الوقت فيه مسبح وفيه غرف وفيه زوين بزاف وعامر بالسياح. هو اللي تعرضت ليه من طرف صديقتي امينه سميتو لو غوفوج. رائع ومنظر رائع ومنظر غزال. رغم ان المنطقه كنقول لكم عامره بهذا النوع من الفنادق. يعني نتوما غاديين في الجبال وانتم كتصادفوهم في طريقكم. Voilà, alors la région que j'ai visitée grâce ou que j'ai découvert grâce à mon amie Amina, c'est la région d'Iddaoutenen. J'espère que je ne me trompe pas du nom. C'est en montagne, en allant d'Agadir, en prenant la route d'Aourir et en prenant la route de la montagne. C'est à peu près à 45 km d'Agadir. La vue, elle est vraiment magnifique, paradisiaque. C'est vraiment un endroit magique. Et tout au long de la route, c'est plein d'endroits, très jolis endroits, très beaux. Et au sommet de la montagne, nous nous sommes arrêtés pour ce magnifique endroit qui est le refuge. C'est une auberge avec piscine et beaucoup d'activités. C'est vraiment très agréable. Nous avons passé une très belle journée et je remercie infiniment mon amie Amina pour m'avoir fait découvrir cet endroit et pour son invitation. وكنشكر جزيل الشكر صديقتي أمينة لهاد العراضة هادي واللي خلاتني أنني نتعرف على هاد المنطقة هادي وعلى هاد المكان هذا. شكرا لك أمينة جزيل الشكر. وبهذا كينتهي الفلوق ديال اليوم. نتمنى انه عجبكم وما كنتش ثقيله عليكم. كالعاده كنقول لكم تبقاو على خير. Voilà, c'est ainsi que se termine le vlog d'aujourd'hui. J'espère que vous avez apprécié. Je vous dis à très bientôt. N'oubliez pas, si vous avez aimé, de liker la vidéo. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne. Et si jamais vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser et me les laisser dans les commentaires. Je vous y répondrai avec grand plaisir. أي تساؤل عندكم أو لا أي تعليق عندكم خليوه لي في التعليق. غنكون جد سعيدة أنني نقرأ ونجاوب عليكم
وشكرا لكم، شكرا للمشتركين الجدد ديال القناه، شكرا للمشتركين اللي كانوا معايا من اول القناه حتى لدابا، شكرا لتتبعكم وملاحظاتكم واقتراحاتكم، على راسي وعينيا.